السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وبخير. اليوم غنشوفوا الكوريجي ديال ليكزامان ديال 2018 ديال الريشيرش اوبيراسيون ديال مسيو ويا. نبداو على بركة الله. قالك l'entreprise MEDA fabrique et commercialise divers modèles d'imprimantes et la cellule de planification stratégie de MEDA décide de modifier le programme actuel de fabrication de deux modèles. عندنا deux modèles HP100 HP110. La fabrication de ce modèle passe par trois étapes. Le modèle de modèle عندنا trois étapes d'équipation منه. L'emballage, vérification, l'embactage. باش le modèle HP100 يحتاجنا nécessite 3 heures d'assemblage, 1 heure de vérification, 1 heure d'emballage. Quand le modèle بالنسبة للموديل deuxième modèle غنحتاجو 4 heures d'assemblage, 3 heures de vérification et 2 heures d'emballage. Actuellement, l'entreprise dispose d'une capacité de travail 5000 heures pour l'assemblage, 1100 heures pour la vérification, 2000 heures pour l'empaquetage. Le prix de vente sont 600 et 800 respectivement ديال HP100 HP110. اول حاجه قال لك modéliser ce forme d'un programme linéaire le programme de fabrication de deux modèles d'imprimante qui peut procurer l'entreprise une marge de bénéfice optimale. انا وجدت الحل هو هذا. لي دوني ها هما حطيتهم هنايا. دو موديل عندنا HP100 غنحتاجو 3 heures d'assemblage, 1 heure de vérification, 2 heures d'empaquetage. HP110, etc. Programme linéaire 3, 4, 1, 3, 2, 2, 6000, 8000. نشوف أول حاجة هي الفورم كانونيك. نحطو هذه هي X وهذه هي Y. الفورم كانونيك ها هو هي 3x plus 4y inférieur ou égal 5000 x زائد 3y inférieur ou égal 1100 2x plus 2y inférieur ou égal 2000. الماكس ديال z هي 600x plus 800y avec xy supérieur ou égal à 0. هذا هو الفورم كانونيك. هذا بالنسبة للكيستيون نيميرو 1. دابا ندوزو الفورم ستاندارد. Les contraintes sur ce forme d'égalité, on commence par la production. On déroule la matrice ديال 1 0 0 0 1 0 0 0 0 1. علاش هنا درنا E1 E2 3 لحقاش عندنا هنايا ايكواسيون 1 ايكواسيون 2 ايكواسيون 3. مثلا كون عندنا غير دو زيكواسيون نديرو دو زيكواسيون غنخدموش ب E3 نديرو E1 E2. فهمنا؟ ندوزو لتاني حاجة اللي هي ليغاليتي. باش نحيدو هاد أصغر من أو يساوي غنزيدو هادو لي كونترات باش يولي عندنا ليغاليتي. غتولي عندنا هي 3 x plus 4y plus e1 plus 0 o2 plus 0 o3 égale 5000 etc. ها هو ليكواسيون etc. كلشي غيولي ليغاليتي. دابا نشوفو الفورم ماتريسيال. الفورم ماتريسيال ها هي هادو لي فاريابل هاد x y الفاريابل اور باس وهادو e1 e2 3 الفاريابل دو باس. الفورم ماتريسيال هي هادي. هنا كنجيو لزاد كنشوفو فين هي لو بلو غران هي y. دونك y لا فاريابل اور باس en 30 car le plus rentable اللي هي plus rentable. donc on divise le stock par le coefficient de la colonne y. غنشدو هاد الستوك هذا نقسموه 5000 نقسموه على 4 2100 نقسموه على 3 2000 نقسموه على 2 لحقاش عندنا 800 هي الكبيرة. الوغ عطاتنا هي 1250 700 1000. دونك 700 هي الصغيرة في هادو. اش غنقولو 700 فين جات في O2. غنقولو ان O2 لا فاريابل دو باس سورتونت كار لو موان رونطابل. هذه هي اللي غتخرج دونك راها الموان رونطابل. دونك البيفو شنو هو الانترسيكسيون ما بين هذا وهذا هو 3. البيفو ايكال 3 الانترسيكسيون انتر لين اي لي كولون دو y او 2. On divise
لا لين بيفو بار بيفو، غنشدو هاد اللين هذا كامل نقسموه على بيفو. بيفو يكرا 3. البروميير اتيغاسيون هي هذا اللين بيفو هو هذا 1 ل 3 1 0 1 ل 3 0 700. داكور متفقين. هنا شنو غنجيو نديرو باش نلقاو هنا 0 0 0؟ هنا شنو عندنا 3، عندنا سمحوا لي هنا عندنا 4. في هاد 4 غنجيو نديرو ال 1 موان 4 ال بي باش نلقاو هنا 0 هي 3 ناقص 4 في 1 ل 3 عطينا 5 ل 3. 4 ناقص 4 في 1 حتى 0. نتوما غادي نحسبو بحال هكا. هذا ما غنحسبوش. عندنا لين بيفو لين 3. شحال عندنا في لين 3؟ هنا عندنا لين 3 عندنا فيها 2 هي ال 3 موان 2 ال بي باش تلقاو هنا 0 هي 2 موان 2 فوا 1 سيغ 3 سي 4 سيغ 3 اكسيتيرا. نتوما غادي نحسبو. هنا شحال عندنا في اللين 4؟ اللين 4 عندنا فيها 8000 باش تلقاو هنا 0 عندنا 8000. هنا غنديرو هي اللين 4 مون 8000 لين بيفو باش تلقاو هنا 0. حسبنا هادي هنا كنشوفو ما خرجنا هادي النيجاتيف هادي النيجا بوزيتيف هادي النيجاتيف هادي نيول هادي نيجاتيف هادي بوزيتيف. مني هادي بوزيتيف ميمكنش ليا نحبس حتى هنا. غنزيد نكمل دوزيام ايتيراسيون. نشوف واحد بتيت فيريفيكاسيون باش تكمل. الا كانت عندك هاد الفيريفيكاسيون صحيحه تقدر تكمل. كانت عندك خطا راه عول هادشي كامل عندك خطا. شحال لقينا؟ لقينا هي 2200 Y 700 700 او 3 600 اكسيتيرا. نديرو الفيريفيكاسيون ديالنا. شنو عندنا هي 3 زيكس اكس ما عندناش. عندنا 4 فوا Y هي 4 فوا Y هي 4 فوا 700 بلس او 1 هي 5000 وهي 5000 اللي عندنا هنا. دونك هادشي راه كامل صحيح. مني خرجت لينا هادي بوزيتيف غندوزو للدوزيام. عندنا هادي بوزيتيف راه هي بلو رونطابل اكس راه هي بلو رونطابل هي لون 30. غنشدو 6 ونقسمو الكوفيسيون ديال اكس. هاد الكوفيسيون كاملين حنا قسمنا اكس 2200 قسمناها على 5 على 3 عطاتنا 1320. 700 قسمنا على 1 ل 3 عطاتنا 2100. 600 قسمنا على 4 3 عطاتنا 450. دونك او 3 هي سور 30 و اكس هي لي اون 30. ندوزو نشوفو الدوزيام ايتيراسيون. ها هي الدوزيام ايتيراسيون. عندنا قلنا اللين بيفوية هذا خصنا نلقاو هنا 0 هنا 0 هنا 0. شحال عندنا هنا؟ عندنا 5 ل 3 باش نلقاو 0 هنا غنديرو اللين 1 موان 5 ل 3 اللين بيفو باش نلقاو 0 هنايا اكسيتيرا. تاني باش نلقاو كيفاش لقينا هاد الزيرو هادي عندنا هي 0 موان 5 على 3 في 0 راه هي 0 اكسيتيرا. هنا يعني باش نلقاو 0 هنا شحال عندنا هنا 1 ل 3 نشدو اللين 2 غنقصو منها 1 ل 3 اللين بيفو. ها هي اللين بيفو يعني 1 ل 3 ناقص 1 ل 3 في 1 هي 0. هنا شحال عندنا 1 ناقص 1 ل 3 في 0 هي 1. نتوما غادي كذلك اكس. هنا شحال عندنا 1 راه اللين بيفو هي هادي اللين 4 شحال عندنا هي هنا عندنا 1000 على 3 1000 على 3. دونك غنديرو اللين 4 موان 1000 ل 3 اللين بيفو هي 1000 ل 3 ناقص 1000 ل 3 في 1 هي 0. نتوما غادي نحسبو بحال هكا. الا شفتو عندنا هنا 0 0 0 نيجاتيف نيجاتيف. هذه هي النيجاتيف هذه ماشي مشكل. نيجاتيف لما كتخرج نيجاتيف. دونك هنا غنحبسو وغنقولو انه سيبقاش عندنا الحق نزيدو في التروازيام ايتيراسيون. غنحبسو هنا. هذه هي الميثود سامبليكس في هذا الكوريجي هذا. حنا شنو قال لك ثاني في التروازيام اكزرسيس في troisième question قال لك si cette solution changera tel si le nombre d'heures d'assemblage est égal 4000. عوض ما تكون عندنا هنايا 5000 نحيدو 5000 ونديرو 4000 وما غيتغير والو. خنديرو 4000 غتبقى تخرج لينا نفس غتبقى تخرج غيتغيروا غير لي شيفر ولا ما غيتغير والو. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هادشي اللي قلت لكم. دوزو بخير. حتى الفيديو ان شاء الله.